هاي البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفلوق هذا ولا هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال. المهم دابا انا لقيت يعني يلاه صايبت شعري عرفتوا البنات، وليت كندير له واحد الوصفه راح واعره بزاف، يعني كنديرها قبل ما ندوش. كما كتشوفوا انا شعري ديجا ناشف، يعني راكم عارفين مع لاماش والصباغ وداكشي الشعر كيزيد كينشف. فاش كندير ديك الوصفه البنات واخا كنصايب شعري بوكلي كيتحل. دابا راه لي بوكلي يلاه كانه كان شعري مبوكلي ودابا تحل، يعني كنت مصايبه بالبلا كندير له بوكلي. ان شاء الله دابا نشاركوا معكم شي فيديو كما شفتوا في العنوان وكيف ما شفتوا في المينياتور. هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم النهار ديالي، غادي نوريكم اشنو غادي نشري وهذا الشيء كامل. دابا غادي نمشي نصايب وجهي وغادي نلبسو داك الشيء. كيف ما عارفين البنات انا كنحماق على هاد الانواع ديال لي فيديو، يعني نشاركهم معكم حيت اول حاجه نتوما كيعجبكم هاد النوع ديال لي فيديو، وثاني حاجه انكم فوق ما كنشري شي حاجه كتبقاو تسولوني راني ملي كتشري هادي راني بشحال راني هادي داكشي علاش قررت انني فوق ما نكون غادي نشري شي حاجه غادي نبقى نشاركها معكم، يعني ما نبخلش عليكم حتى انا يعني براسي غادي نشوف شي بنت شرات شي حاجه وعجباتني غادي نبغي نعرف منين والثمن وداكشي كامل. داكشي علاش قلت من الاحسن يعني فوق ما نكون غادي نشري شي حاجه نبقى نشاركها معكم، تعرفوا حتى الاثمنه وتاخذوا فكره، يعني حتى كنتو باغي تاخذوا مع شي حد ما تقولبوش، والنيت كذلك تعرفوا حتى البلاصه. كيف ما نتوما عارفين انا كنت ديجا قلت لكم ملي كنشري يعني السبرديات ديالي اكثر كنشريهم غير من قبه السوق من المدينه في الهديم في مدينه مكناس، يعني بنات مكناس راه قبه السوق راه زعما راه كنظن باللي البنات كاملين كيعرفوها، وتا ما كنتوش كتعرفوها زعما وما كنتوش عارفين فين كيتباعوا السبرديلات راه كيتباعوا البنات في قبه السوق. يعني قبه السوق راه ما يمكنش شي حد يكون ما كيعرفهاش، هي ديجا معروفه، يعني راهم سنين واعوام هما كيبيعوا فيها السبرديلات. يعني الا ما كنتوش عارفينها ولا شي حاجه غتمشيو غير للهديم في ساحه الهديم غادي تسولوا اي واحد تما مكانسه ولا المغاربه كاملين بصفه عامه معروفه علينا، يعني بنادم كيوقف معاك كيوريك اي حاجه الا ما كنتيش عارفها. يعني تمشيو ساحه الهديم غادي تسولوا على قبه السوق تما راها معروفه بزاف، تسولوا عليها غادي يوريوها لكم يدوكم حتى لتما. قبه السوق هي اللي كناخذ منها السبرديلات بوحدها، وحتى الاثمنه البنات كيكونوا زعما مناسبين جدا صراحه كيدوزوا، يعني كيبقاو ليك مده هما عندك. كنصحكم بها البنات، انا اكثريه كي قلت لكم السبرديلاتي كاملين كناخذهم غير من تما. ان شاء الله اليوم غادي نمشي ناخذ واحد السبرديله، خليكم معايا وغادي نوريكم حتى الثمن. هي تقريبا راه كاينه عند هذوك الرجال اللي كيبيعوا ولا الدراري كاملين اللي كيبيعوا السبرديلات عندهم كاملين، يعني خصكم نتوما غير تشوفوا عندكم ميزانكم، الاحسن تدوا معكم شي حد اللي كيعرف السبرديلات يعزل معكم السبرديله ولا عارفاكم غادي تدوخوا، الا مشيتو تما راكم غادي تدوخوا. البنات ساليت المهم درت واحد الميك اب خفيف ظريف يكون هذا هو اللوك الاخير ديالنا. المهم هذه البسه اللي لابسه ندير سلسله ليكس خديت من شي ان، جاكيطه خديتها من شي ان، سروال من الجوطيه، السبرديله من قبه السوق. وفي الصراحه البنات الجاكيطه اللي كنت خديت من شي ان كي كنت قلت لكم في انستغرام الصراحه صدقات ليا زوينه بزاف، يعني انا راني ديجا لبستها وهذه هي البسه الثانيه ليا والكاليتي ديالها زوينه، يعني تقريبا دايره بحال ديك اللي في زارا كيف ما كتشوفوا. فيها ديك السلطه حتى هي من هنايا هي هذه. ان شاء الله البنات دابا ندير لكم بها شي لوك بوك باش تشوفوا كيفاش كتجي. هذا اللي كنتسنى غير الفرصه فوقاش نمشي نصور بها باش تشوفوا كيفاش كتجي في اللبسه، سخونه بزاف، يعني الا كنتو باغيين تاخذوها غير ما ترددوش، يعني الجوا وقت عندهم واعرين. الجينات بصراحه ما عمرني ما خديت من عندهم، ان شاء الله نجرب من عندهم شي جين وناخذو نشوف لا زعما صدقات الكاليتي ديالو زوينه. راه غادي نقول لكم سيروا خذوه، صدق خايب وصدقات الكاليتي ديالو خايبه، غادي نقول لكم البنات ما تاخذوهش. البنات وصلنا للهديم. المهم انا غادي نوريكم البلاصه ملي غادي دوزو. البنات غادي ندخلوا من هاد الدخله هذه هاد الدرب. هما صراحه راه كاينين بزاف ديال الدراري وديال الرجال اللي كيبيعوا السبرديلات. المهم السبرديله راه كاينه عند كلشي. دابا غادي نمشيو عند السيد باش تشوفوها.
هادي المهم هو كيبيع حوايج جداد، حوايج الجوطيه. كنت ديجا درت لكم واحد لا فيديو اللي كان مازال ما تفرجش فيه، هو هنايا نخلي لكم في الاي تما نعت لكم البلاصه. بالنسبه للبنات مكناس راه هو كاين في واحد البلاصه سميتها شيكاغو، كيبيعوا فيها حوايج ديال الدراري وديال البنات، يعني كاين جديد كاين الجوطيه. دابا جيت نقيس عنده واحد السراول بوي فريند، المهم واحد ستيل انا ديجا عندي في بالي. غادي نوريكم دابا السراول اللي جيت باش نقيس. كيف ما كتشوفوا البنات كاينه اول حاجه هي هاد الجوبه هذه، بصراحه ما عرفتش واش نديها ولا لا، حيت انا ديجا ما عنديش بحال هاد الستيل هذا، يعني اكثر غير الجين، ما عنديش هاد اللون بحال هكا اللي كيكون فيهم هاد الجين بحال الكحل بحال الكري. بصراحه زوينه وجات قدي كيف ما كتشوفوا، تجي زوينه مع لعبه ومع شي بوط ولا شي سبرديله تجي فنه، حيت هاد الستيل اصلا ما كيدموضاش. دوما جا البنات السراول ديال البنات ما جاوش قدي، يعني انا كنت باغاهم يجيوني بوي فريند. هذا فيه لاطاي 44 جاني مزير، جاني تقريبا بحال هذا اللي لابسه انا بغيتو يجيني شويه بوي فريند. خلاص هذا اللون هذا اللي مفتوح هذا حتى هو جاني مزير، انا كنت باغاهم يجيوني اوفر سايز يعني بحال داك الستيل القديم، وبصراحه ما جاوش قدي. جات قدي غا الجوبه هي اللي عجباتني بزاف، هاد لا جوب هذه اللي عجباتني وحمقاتني، حيت هاد الستيل هذا ديجا كنت باغاه. كيف ما كتشوفوا اللون ديالها ما كحل ما كري، سترادوي فاروس. وكاينين البنات هاد القميجات هادو اللي كيجيو بحال شي فيست، بصراحه هذه واعره، كنت باغا ناخذها اصلا من شي ان، وكاينين كيتباعوا حتى في زارا. هادي لا طاي ال كيف ما كتشوفوا بصراحه زوينه، ويعني ديال هاد الجو هذا ديال الشتا شتويه. كيف ما كتشوفوا قولوا لي كيفاش جاتكم. هي هادي، وكاينين حتى الطوال ديالها حتى هنا، وبصراحه عجباتني. نقولوا لي كيفاش جاتكم واش زوينه ولا لا. حتى لا كولور ديالها زوين، غير هنا ما فيهاش جياب فيها غير هنا. So then, why? كتولي دابا يلاه كي دخلت كليت ارتحيت شويه، ودابا غادي نصور لكم داكشي اللي خديت. غادي نبداو باول حاجه اللي هي ضيع عليها هذا الفيديو دا كامل، اللي عارفاكم بزاف غادي تسولوني عليها هنايا في يوتيوب ولا في انستغرام، حيت تقريبا راه عندنا نفس الذوق، يعني راه كنلاحظها بزاف. كاينه اول حاجه خديتها اللي هي هاد الجوردن هادي، بصراحه كنت باغا ناخذها اصلا من كانوا يلا خرجوا، كانت كدير ب 500 درهم. علاش ما خديتهاش؟ قلت خلي تطيح شويه في الثمن عاد ناخذها. صراحه كنت متردده، يعني حتى ملي كنت باغا ناخذها كنت متردده، كنت كنقول غناخذها لا ما ناخذهاش. في الاخر صافي قلت علي ناخذها، حيت تقريبا اصلا عنديش بحال هاد الستيل هذا السبرديلات اللي كيكونوا طالعين، عندي اكثريه غير القصار. داكشي علاش قلت ناخذها جوردن. كيف ما كتشوفوا وهي هذه بصراحه واعره بزاف، واللون ديالها واعر، خصوصا انا اللون ديالي المفضل هو الاحمر، يعني كاين الاحمر الابيض الكحل والكري، والاحمر هو اللون ديالي المفضل، يعني هو اللي كيعجبني ابار الكحل والكري والابيض. الاحمر كنحماق عليه وكنموت عليه، بصراحه زوينه. هذه هي الفردات ديالها الثانيه، يعني وهذه راه بيان سور ماشي اوريجينال، يعني راه غير الفيك. الثمن باش خديتها البنات خديتها 270 درهم، هذا هو الثمن باش خديتها. بصراحه زوينه ويعني تستاهل الثمن. كي قلت لكم هما راه كانوا في الاول غاليين، كانوا كيديروا ب 500 درهم. وبالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني على السبرديله، انا راه وريتكم البلاصه، يعني كناخذهم انا سبرديلاتي كاملين كناخذهم من قبه السوق. راه غادي تقدروا تلقاوها عند اي واحد في قبه السوق، يعني قبه السوق وانتم هابطين كامله ملي السبرديلات كاملين اللي كيبيعوهم راه عندهم كاملين، يعني غتوريهم غير التصويره ديال هذه هي سكرينيوها لا بغيتو، قولوا لهم بغينا جوردن. اصلا تلقاوها معلقه، يعني معلقه على برا الحانوت كتكون معلقه، حيت هما يعني الاخرين اللي خارجين دابا. وبالنسبه للبنات اللي ما كاينينش في مكناس، يمكن لكم بحال دابا شي نهار تجيو ديروا واحد النهار في مكناس، راه فيه ما يدار، يعني قبه السوق راه فيها الحوايج فيها داكشي زوين. غير انا اكثر قبه السوق البنات ما نكذبش عليكم، يعني كناخذ منها غير السبرديلات، ما كناخذش منها الحوايج. حوايجي اكثر كنفضل ناخذهم من الجوطيه ولا من شيئين ولا من عند عبد الهادي اللي وريتكم قبيله المحل ديالو. نوريكم دابا اشنو خديت من الجوطيه من عند عبد الهادي. صراحه عنده داكشي زوين بزاف، يعني البنات اللي ديجا متبعيني من شحال هادي راه يعرفوني كنت كناخذ من عنده الحوايج. هو راه عنده حوايج ديال الجوطيه، كاين جديد وكاين القديم، يعني جديد راه كيبيعوا لكم باثمنه ديال جديد، والقديم راه كيبيعوا لكم بالاثمنه ديال القديم. مقارنه بداكشي اللي كيبيعوا دوك لي مارك اللي كيبيع، بصراحه راه يستاهلوا داك الثمن. هاد لا جوب هادي ديال سترادي بصراحه زوينه بزاف، وراكم شفتوا يعني اللون ديالها كيفاش داير ما كحل ما كري. هذه البنات خديتها 70 درهم، بصراحه زوينه. فيها لا طاي 42 على حسب انني
كتجيني انا شويه عامره، داكشي علاش خديت فيها 42 باش تجيني هي هذيك، وبصراحه جاتني زوينه بزاف. وثاني حاجه خديت من عنده، خديت هاد لا فيست ولا هاد لي مونطو اللي كيجيو قصارين، راكم عرفتوها وشفتوها اصلا كيفاش كتجي في اللبسه. هادو البنات راه كاينين في زارا، كاينين في شي ان، كاينين كيتباعوا بزاف، كتجي في اللبسه خطيره وتا اللون ديالها واعر. هو راه ديجا عنده هادي، عنده حتى لي طوالين عليها. بنات خديت فيها لارج، خديت فيها لا طاي ال، انا كيعجبوني اوفر سايز، وما اصلا خصها تجيك اوفر سايز يعني تاخدي لا طاي ديالك. البنات خديتها ب 5400 بصراحه زوينه بزاف. بصراحه راه عنده داكشي غزال وعنده جديد وعنده القديم كي قلت لكم. واللي تذكر فقط البنات راه ماشي هو اللي كناخذ من عنده الصبابط، يعني هذاك مو الصبابط ابر، هذاك بوحدو وعبد الهادي راه بوحدو. البنات خلاص خديت التقاشر وداكشي، حيت بصراحه كيعجبوني هاد التقاشر هادو، لبسهم في الدار خصوصا دابا كاين البرد وهذا. كنصحكم بهاد التقاشر، يمكن لكم تلبسوهم غير في الدار ولا بحال دابا تلبسوهم مع لي برود كان حتى مع لي بوطات، بصراحه كيجيو زوينين. انا خديت هادو قصارين، وخديت هادو، خديت هادو. المهم هادشي هذا راه ماشي ديالي بوحدي، راه ديالي انا ومالين الدار. بصراحه زوينين ومبطنين من الداخل، يعني كتلبسوهم مع البيجامات في الدار ولا مع البينوار في الدار، ولا حتى للدوش تكونوا يلا خارجين من الدوش ولا هذا تلبسوهم. صراحه كيجيو زوينين وكيسخنوا الرجيلات. هادو خديتهم ب 160 ولا 260، صراحه كيجيو زوينين وكيجيو سخان بزاف. وخديت هاد الضفار هادو، الناس ديال انستغرام راهم ديجا كيقولوا لي رانيا ديري لنا فيديو ديال الضفار اللي كتصايبي، وتكونوا لاحظتوا حتى في الاول الفيديو الضفار اللي كنت دايره. دابا راني حيدتهم، ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو غادي نوريكم كيفاش تصايبوا الضفار غير في الدار. هادو هما الضفار اللي خديتها البنات، خديتهم ب 10 دراهم. هادو قصار، انا ديجا عندي يعني كناخذ هادو بزاف، كناخذ هادو وكناخذ دوك لي ترونسبارون حتى هما زويونين، ولكن كنفضل هادو على هادوك لي ترونسبارون. هادو كيجيو زويونين وكيبانوا طبيعيين، اما الاخرين كيبانوا فيك بزاف. وخديت هاد الماسكارا هادي ديال مايبلين، هادي خديتها ب 80 درهم. مازال ما جربتهاش، هادي تكون اول تجربه ليا معاها. ان شاء الله دابا نقول لكم زعما النتيجه ديالها واش زوينه ولا خايبه. انا ديجا كنت كنخدم بوحده اللي هي هادي، دابا راني دايراها، كنت ديجا شاركتها معكم، حتى هي ديال مايبلين. بصراحه كلهم لي ماسكارا ديال مايبلين بصراحه كيصدقوا زوينين وواعرين، يعني واخا تعطيو فيهم 80 درهم ولا 120 درهم عرفوا راسكم كديروا واحد الماسكارا اللي واعره. كانطا هي من الاساسيات اللي خصهم ضروري يكونوا عند اي بنت فينا، يعني كانطا البنات ضروري خصها تكون عندك. كانطا وفازلين ما تنساوش هي خصها تكون عندكم. صافي البنات كيكون هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى انكم تكونوا دوزتوا معايا واحد الوقيته زوينه. وما تنساوش البنات خليو لي لايك وابوني وتخليو شي كومونتير زوين بحالكم. يكون هذا هو الفيديو ديالنا، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي. كنبغيكم بزاف، بسلامه.